السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلبة طلاب Primary 6. أهلا وسهلا بيكم with you Mr. محمد النادي. Today إن شاء الله we'll start part 3 in the revision. حبايبي احنا خلصنا كده أول 2 part. اللي ما شافش الفيديو بتاعهم ممكن نرجع ليهم نلاقي part 1 و part 2. ممكن نرجع نتفرج عليهم تاني عشان نراجع فيهم الكويستشن. كنا خدنا فيهم اللي choose the correct answer، وخدنا كمان ايه شكل الكومبليت اللي ممكن يجي لنا في الاكزام. خدنا منهم questions كتير، وكان في موجود معاهم كمان الشيتس بتاعهم للريفيجن. النهارده كمان هنبدا في بارت 3 كمان questions تانية جديده هي كمان ممكن تجي لنا في الاكزام. واللي عاوز الشيت بتاعنا هيلاقيه موجود في الديسكريبشن في الوصف اسفل الفيديو. ممكن تنزله وتعمل له برنت عشان تبدا كمان ايه تحل معايا وتشوف اخبارك ايه، فاكر الحاجات اللي كنا ذاكرناها سوا ولا نسيتها. يلا بينا. We'll start with some question. تعالوا بينا نراجعهم topic او unit زي ما كنا اشتغلنا في المنهج. فانا هبدا الاول باول unit 1. في عندنا some question ممكن تجي لنا زي problem solving في الاكزام. تعال نشوف لما نقراها نعرف ازاي هي تبع unit 1 ونبدا نشتغل فيها. question number 1. if the ratio يبقى بنتكلم عن الايه؟ عن الريشيو between the weight of هاني and the weight of احمد. يبقى خلي بالك احنا خدنا ان الريشيو دوت هو comparing between two quantities of the same type and the same unit. يبقى انا هعمل comparing ما بين حاجتين او اكتر. طب هو دلوقتي بيعمل compare ما بين مين ومين؟ قال لي هاني واحمد. لو فاكرين حبايبي كنا بنكتب كده ادي هاني وادي احمد. اوكي، الريشيو ما بينهم 5 to 6. ادي ال 5 وادي الايه؟ ال 6. خلي بالك الاوردر از امبورتنت، الترتيب اللي هو قاله مهم. يعني هو لما يقول هاني الاول يبقى انت لازم تكتب هاني في الاول، ما ينفعش تعكس النيمز بتاعته. if the weight of احمد is 60. فين احمد؟ قال لي احمد اهو يا مستر. under احمد رايت ايه؟ 60. calculate the weight of هاني، عاوز يعرف هاني يجيبه ازاي. وكل اصحابي عرفت دلوقتي كلهم بيقولوا خلاص يا مستر يلا بينا نعمل cross multiplication. يبقى هنقول 5 by 60 divided by 6 ونطلع الانسر يطلع هاني 50 كيلوغرام. The next one. If the ratio between the lengths of two pieces of cloth is 6 to 8. هو بيقول لك الريشيو between the lengths of two pieces. طب نعمل ايه يا مستر في التو pieces؟ مش مديني النيمز بتاعتهم، فوالله ممكن اقول عليهم first to second او A to B. اوكي، ادي التو نيمز ليهم 6 to 8. and the sum ايه؟ sum of their lengths is 126. يبقى ال 126 مش للفيرست ولا للسكند، ديت الايه؟ السم. والسم اصحابي دايما كنا بنعمل ايه؟ بلس. فاول حاجه كنا بنعمل بلس للريشيو، يعني 6 plus 8 equals 14 and under it we write 126. ونروح نجيب كل واحده فيهم نقول ال A equals 6 by 126 divided by 14. letter B اللي هو the second part 8 by 126 divided by 14 و equal. ونروح على طول نطلع الايه؟ الانسر. نطلع الانسر عندنا يطلع 6 by 126 divided 14 equals 54. and the second one لو عملنا يا مستر ال 8 by 126 divided 14 so the answer will be 72 centimeter. Question number 3. In a school, if the number of students is 560. خلي بالك حبيبي the number of students is 560. So this all students. طبعا ال students in the school في منهم boys وفي منهم ايه؟ girls. ده ما قاليش ولا البوي ولا الجيرل، يبقى انا فهمت ان السم دوت يعتبر السم ليهم النمبر دوت. اوكي. The number of girls is 3 to 5 the number of boys. وكلنا عارفين ان 3 to 5 اقدر اكتبها على شكل fraction or زي الريشيو. طيب الريشيو 3 to 5 مين الاول يا مستر؟ قال لي الجيرلز الاول then البويز.
طيب وتعالوا بينا نشوف النمبر اللي هو مديهولنا. مدينا ال 560، قلنا دوت الصم لان مش البويز لوحده ولا الجيرلز لوحدها. يبقى دي ال 8 وادي ال 560. ونروح حبايبي نعمل ايه اول حاجه يا مستر؟ قال لي هنروح نعمل عشان نجيب البويز equal 5 by 560 divided 8، ونجيب كمان الجيرلز تطلع معانا 3 by 560 divided by 8. طب 3 by 560 divided 8 equals 210. وبعدين نروح نجيب كمان ال 5 by 560 divided 10 تطلع معانا 350. Question number 4. If the ratio between مين ومين هدير's weight and بسمة weight، يبقى معانا هدير ومعانا صاحبتنا بسمة is 5 to 6. ادي الريشيو ما بينهم 5 to 6. and the difference، ما تنساش بقى ممكن تجيلنا difference، النوتس بتاعتك يلا، ممكن تجيلنا exceeds، more than، less than. اي word من الوردز اللي فيها comparing ديت بتكون تبع الايه؟ الماينس. اوكي، يبقى هدير and بسمة 5 to 6 and the difference. so right here difference يا مستر يعني هنعمل ماينس ما بين 5 و 6 يطلعوا معانا 1. their weight is 10 كيلوغرام، ادي 10. ونعمل ايه بعد كده يا مستر؟ قال لي نروح نجيب كل واحده فيهم الويت بتاعها. فقال لي خلاص يبقى هدير عندنا equal 5 by 10 divided 1، وبسمة 6 by 10 divided by 1. يطلع الانسر لديت 50 ويطلع الانسر للسكند 60. يبقى خلي بالنا مهم جدا نركز في الريشيو واحنا بنشتغلها. يا ترى مديني النمبر اوف ذا فيرست اور ذا سكند واكتبه تحتيها. لو مديني الصم نطلع نعمل الصم ونعمل بلاستر ريشيوز ونكتب التوتال تحتيها ونبدا نعمل الكروس مالتيبليكيشن. او يدينا الديفرنس ويدينا حاجه من الوردز للديفرنس ديت يبقى نعمل ماينس ونبدا نشتغل كمان على الايه؟ على الماينس. Question number 5. Question number 5 يا ولاد it's very important وبيكون عندنا فيه trick خلي بالنا منها. The ratio between the length and the width of a rectangle. يبقى احنا بنتكلم عن اللينث والايه؟ والwidth. The ratio between them it's 9 to 5. If the perimeter of the rectangle، خلي بالك هو مش مديك السم للسايز، ده مديك الايه؟ البريمتر. البريمتر مديهولنا في 56 يا مستر اهو. طب هو انا ازاي بجيب البريمتر؟ البريمتر ما بنجيبه للريكتانجل كنا بنعمل length plus width by 2. length plus width by 2. يعني ممكن نقول 9 plus 5 by 2. طب لو عملنا 9 plus 5 by 2، 9 plus 5 يا مستر عندنا equals كام؟ 14. طب و14 by 2 قال لي تطلع 28. تمام، يبقى انا خلي بالي ان هنا ده مش صم بس، ده perimeter يعني length plus width by 2. واول ما جبنا كده اهو اقدر دلوقتي اروح اطلع مين ومين؟ قال نقدر نجيب اللينكس ونقدر نجيب الويدث. اللينث عندنا يبقى 9 by 56 divided by 28، وادي الويدث عندنا هتكون 5 by 56 divided 28. ونبدأ نروح نطلع الايه؟ الانسر. 9 by 56 divided 28 تطلع كام يا اولاد؟ ايوه تطلع معانا 18. طيب ولو عملنا 5 by 56 divided 28 قال لي تطلع معانا يا مستر 10. يبقى انا كده جبت اللينكس وجبت الويدث اللي هو عاوزهم. قال لي calculate its area. طب ونروح نجيب الاريا ازاي يا مستر؟ قال لي الاريا عندنا الرولز ليها equals length times width. يبقى اللينث والويدث اللي احنا طلعناهم نعمل لهم multiply يطلع معانا الانسر equals 180. Question number 6. The number of pupils in a primary school in the first
second and third grades is 240. يبقى 240 ده مش للفيرست لوحده ولا السكند لوحده ولا الثيرد لوحده، ده النمبر ليهم كلهم. يبقى الريشيو عندنا الفيرست second to third. Okay, the ratio between them it's 5 to 4 to 3. ادي ال 5 to 4 to 3. يبقى انا كده معايا الصم ليهم كلهم. إيه اللي عرفني الصم؟ لان هو بيقول the number of pupils ليهم. طيب الصم 5 plus 4 9 plus 3 equals 12، وهنا تكون 240. ويلا بينا نروح نطلع الايه يا مستر؟ الفيرست. هقول له كده الفيرست عندنا equal، يطلع كام الفيرست؟ قال لي equals 5 by 240 divided by 12. وبعدين نفس النظام للسكند، هنعمل 4 by 240 divided 12. وبعد كده نروح نجيب كمان الايه؟ الثيرد. اوكي، يطلع معانا الفيرست 1 100، السكند 1 هيطلع 80، ونروح كمان نجيب الثيرد تبقى معانا 3 by 240 divided 12. اوكي، يطلع معانا equals 60. يبقى يا اصحابي خلي بالك question number 5 مهم جدا عشان في موضوع البريمتر. موضوع البريمتر دوت تريك كتير ما بياخدش بالي منه. ركز كمان في موضوع الريشيو، هو مديك ايه؟ مديك النمبر للفيرست او السكند او الثيرد، ولا مديك السم ليهم، او مديك الديفرنس؟ يلا question number A7. The ratio among the lengths of the side of triangle. خلي بالك المرة دي احنا بنتكلم على triangle. Okay. The ratio between its side، يبقى you have three side A B C for example. يبقى 2 to 3 to 4. طيب هو مديني البريمتر of this triangle 36. طب والبريمتر of triangle هو ايه؟ هو sum of the three sides. يبقى ده مش زي الريكتانجل. يبقى انا البريمتر بالنسبه للتراينجل اقدر اعتبره sum عادي جدا، لان هو اصلا البريمتر هو sum for all a sides. ونعمل بلس يا مستر النمبرز ديت هتكون هنا 9 وادي هنا الايه؟ ال 36 under 8. جبنا ال 9 منين؟ عملنا 2 بلس 3 بلس 4. طب وبعدين نروح بقى نجيب الفيرست لوحده. يبقى قال لي 2 by 36 divided 9، يطلع الفيرست 8، والسكند 3 by 36 divided 9 هيطلع معانا 12. ونروح نجيب الثيرد، قال لي 4 by 36 divided 9. So the answer will be 16. The next question, number 8. If the ratio between the measures of the angle of triangle is 1 to 2 to 3, find the measure of each angle of the triangle. أصحابي خلي بالكوا ده كمان question very important، مهم جدا، وكتير من أصحابنا بينسوه. ليه يا مستر بننساه؟ لأن هو في تريك صغيرة بستخدمها من المعلومات القديمة والانفورميشن اللي أنت كنت عارفها من قبل كده. ما يجي يقول لك if the ratio between the measure of the angles of triangle، so we have three angles اللي هما A to B to C 1 to 2 to 3. تمام؟ طيب الريشيو ما بينهم دولت هو مديني حاجة تاني، يعني مثلا مديك الفيرست انجل بكام؟ قال لي لا. لو كان مديك الفيرست كنت اروح اكتبها على طول under the first. طب مديني السكند؟ لا. طب مديني الثيرد؟ لا. مش مديني حاجة خالص يا مستر، مش مديني حتى الديفرنس، مش مديني الصم ما بين اي تو انجلز ما بينهم حتى. طب اعمل ايه؟ اقول له في نوتس مهمة جدا جدا كنا خدناها قبل كده، ان the sum of angles of triangle is 180. The sum of angles of triangle is 180. يبقى هنقول 1 plus 2 plus 3 يطلع معانا كام يا مستر؟ قال لي 6. وساعتها هعرف اروح اطلع يلا الفيرست angle. We will do 1 by 180 divided 6. So it will be 30. And the second angle will be 2 by 180 divided 6. So it will be 60. And the third one, 3 by 180 divided by 6. So the answer will be 90 degree.
كمان حبايبي في يونت 1 في عندنا ليسون اللي هو ايه الريت. اوكي، طب كان ايه الديفينيشن بتاع الريت يا مستر؟ يلا اكتبوا معايا عشان كمان ممكن يسالك على الديفينيشن. الريت عندنا هو ايه؟ is comparing between two quantities of different kind of a different kind. يبقى الفرق بينه وبين الديفينيشن بتاع الريشيو ان الريشيو كان same kind او same type، اما الريت لازم يكونوا ايه different kind. يبقى اول ما اشوف comparing او ratio between two quantities of different kind افهم على طول ان هو الايه؟ الريت. طيب ازاي يا مستر بنحل الكويستشن بتاع الريت؟ اصحابي فاكرين طبعا لما كنا بنحب نجيب الريت كنا بنعمل بس يا مستر ديفايد للنمبرز الموجوده عندنا. يعني ادي 21. طب فين النمبر التاني؟ بيقول لي احمد studies 21 hours weekly. weekly find the rate of his studying daily. يبقى هو كان اسبوعي عاوز يعرف فيه كام يوم، يبقى الويك فيه 7 days. يبقى كل اللي هنعمله عم 21 divided 7 يطلع معانا equal 3 hour per day. مهم جدا في الريت تكتب اليونت دي. It's very important. طيب another question. يبقى اي حاجه يجيبها لي في الريت بيجيب لك فيها 2 word تشوف ايه هم وتعمل لهم ايه على طول divide. يبقى 2 numbers بس بنعمل لهم divide ونطلع الايه؟ الانسر. طيب question number 10. A car covers 300 kilometers in 4 hours. Another car covers 65 kilometers in 50 minutes. Which of the two cars is faster؟ طب عشان نطلع التو cars مين فيهم الأسرع بنعمل إيه يا أصحابي؟ ها مين شاطر يقول لي؟ أيوه برافو عليك. عشان نشوف مين الأسرع لازم أجيب الريت للفيرست كار والريت لمين؟ للسكند كار. يبقى هنجيب الريت للفيرست وبعدين نجيب الريت للسكند ونشوف مين فيهم الإيه؟ الفاستر. بس خلي بالك لازم يكون اليونتس بقى. هنا كانت كيلومتر وهنا كيلومتر، اقول له تمام. طب هنا اور وهنا مينت، ينفع لما هاجي اعمل كومبير تكون دي اور ومينت؟ يقول لي لا. طب اعمل ايه يا مستر؟ قال لي تشينج اور انتو مينت. طب برافو عليكم. طب الاور فيه كام مينت؟ ايوه في 60 مينت. برافو. يبقى نعمل الفور ديت باي كام؟ 60 تطلع معانا 240 مينت. يبقى انا لما احب اجيب الريت هنعمل كده 300 divided by 240 ونطلع الانسر اللي هيطلع معانا نكتب جنبه كيلومتر بير مينت. اوكي كده فيها مشكله يا اصحابي؟ طيب يطلع معاك الانسر دوت 1.25. طيب نروح نجيب بقى الريت للسكند. ريت السكند كام؟ قال لي 65 divided 50. 65 divided ايه؟ 50. يطلع معانا الانسر 1.3 برضو كيلومتر بير minute. طب تمام. وبعدين يا حبايبي كده بقى دلوقتي مين الفاستر؟ لما تكون الكار بتمشي 1.3 كيلومتر بير minute ولا لما تكون تمشي 1.25 كيلومتر بير minute؟ قال لي لا طبعا اللي تمشي 1.3 هي الأحسن. second is faster. ليه يا مستر؟ قال لي عشان خاطر ال 1.3 greater than 1.25. ازاي؟ عشان بعد البوينت هنا في 3 لكن after البوينت هنا في 2 ف 3 greater than 2. وبلاش حد من اصحابي يقول لي يا مستر بس دي 25 ودي 3 ازاي 3 اكبر من 25؟ اقول لا خلي بالك انا اقدر ازود بمزاجي zeros after the decimal point. يعني اقدر اديها 0 اكسترا لو انا عاوز فتكون دي اسمها 30 ودي 25. يبقى ساعتها ال 1.3 greater than 1.25. يبقى الريت اول ما يقول لي calculate the rate او find the rate او find the speed بدل الريت كل اللي بنعمله بنعمل divide للنمبرز اللي عندنا ونطلع الانسر ونكتب جنبهم الايه؟ اليونتس. طيب يلا بقى يا اصحابي نروح بقى ايه لحاجه جديده في يونت جديده. ها يونت 2 لو فاكرين كنا بنتكلم فيه عن البروبورشن ودخلنا في الدروينج لينكس ودروينج سكيل وبعدين اتكلمنا عن البرسنتيج وخدنا كمان الشيبس والباراليلوجرام. يلا ناخد شويه كويستشن بقى تتكلم كمان على الايه؟ يونت 2. اوكي. A tradesman bought a charge of apple with LE 20,000. Then he found that a bar of a charge was damaged. So he sold. يبقى bought and sold with 18,000. Find the percentage of his loss. أصحابي لو فاكرين كنا بنحله ازاي الكويستشن دوت؟
كنت بقول طالما فيها bought وsold ولوس كنا الأول بنروح نعمل كده word loss، وهنا يبقى في cost price and selling price، وكنا على طول بنروح نعمل التيبل الجميل دوت. التيبل دوت كنا بنقول فيه داون ال 100% دايما عند الكوست برايس. اللص كام مش عارفين، مدين ان الكوست برايس هو bought اشترى ب 20,000، يبقى هو كلفه كام 20,000. اوكي and sold the past of word sell، past of word sell يبقى تبع السيلينج برايس it's 18,000. فعلا خسر. طب خسر قد ايه يا اصحابي؟ خسر قد ايه؟ كنا بناخد النمبرز دولت ونعمل لهم ايه؟ ماينس، يبقى 20,000 minus 18,000 يبقى خسر عندنا 2,000. عملت لهم ايه يا مستر؟ عملت لهم ماينس. قال لي find the percentage of his loss، عاوز يعرف البرسنتيج للloss هنا كام. طب نعمل ايه عشان نجيبه؟ قال لي we will do 2,000 by 100 divided by 20,000، واقول له يلا بينا نطلع الانسر. دي 1 2 3 4 كانسل مع ال 4 zeros، the 2 divided 2 equals 1 so it will be 10%. يبقى هو خسر كام؟ 10%. ولو حبينا نعمل لهم ماينس عشان نجيب السيلينج تطلع معانا كام؟ 90%. يبقى تاني bought يبقى تبع الكوست برايس اللي هو باي، اوكي، اللي هو زي الباينج برايس كده. طيب والسولد اللي هي جايه من فيرب سيل، باست اوف فيرب سيل يبقى تبع السيلينج برايس. نزلنا كل نمبر في التيبل في مكانه، جبنا الميسنج اللي هو اللوس اللي كان عاوز اجيبه عشان اعرف اجيب له الايه؟ البرسنتيج. Another. A man put 3,000 LE in a bank with an interest 10%. الانترست دي كمان من ضمن الوردز او من ضمن الاربع افكار الموجودين عندنا كانت في الليسون بتاع البرسنتيج. الانترست عندنا كنا بنعمل لها تيبل برضو بيكون فيها هنا before interest و after interest. طبعا interest ده يا اولاد اللي هو الايه اللي احنا بناخده من البنك، اللي هو النسبه او الفوائد اللي بتطلع معانا فين؟ في البنك. بتحط فلوس تيجي على اخر السنه الماني بتاعك ممكن يزيد حبه صغيرين، الحبه اللي هيزيدهم دول ده في الاخر ايه؟ interest. طيب وزي ما اتفقنا بنعمل 2 lines، واحد منهم تحت لل 100% ده بيكون عند البي 4 وال 10% interest اللي هو قال لي عليهم، واسال نفسي الكويستشن هو الانترست يكبر النمبر ولا يصغره؟ قال لي لا بيكبره. قال لي يبقى خلاص النمبرز دولت نعمل لهم بلس البرسنتيج يطلعوا معانا 110. اوكي طيب A man put 3,000 LE in a bank، ده النمبر اللي هو حاطه، ويقول لي calculate the sum of money after a year، يبقى هو عاوز يحسب الافتر كام وهو مديك 3,000. كنا بنقول اصحابي عشان نجيب الافتر نعمل ايه؟ نعمل cross multiplication. اوكي فكنا نقول 3,000 by 110 divided by 100 يطلع معانا الانسر equal 3,300. اوكي يبقى هو كده كسب معانا كام؟ كسب 300 اكسترا، فيطلع معانا الماني هنا 3,300. Question number 13. Two persons started a commercial business. The first paid 5,000. The second يبقى we have first and second. The first paid 5,000 and the second paid 8,000. At the end of the year the profit was LE 3,900. يبقى كسبوا في الآخر 3,900. Calculate the share of each of them from the profit. اوكي يبقى هو هنا مش بيع واشتروا في كوست برايس سيلينج برايس، لا ده هم اشتركوا مع بعض في بروجكت وكسبوا، فعاوزين يعرفوا كل واحد هياخد مكسبه كام. اوكي يبقى ديت ساعتها البروفيت دي بنعملها معامله الايه؟ الصم، ان احنا ممكن نعمل صم للنمبرز اللي هي 5,000 بلس 8,000 تطلع معانا 13,000 and under it it's 3,900. طيب ونبدأ نروح نجيب الفيرست اللي هو equal 5,000 by 3,900 divided by 13,000.
1000 ونطلع الانسر بتاعتها، وبعدين نروح نجيب مين؟ ال 6 اللي هو السكند 1 اللي هي ال 8000 باي 3900 divided by 3000. وكان ممكن حد من اصحابي يقول لي يا مستر طب ما احنا كنا ممكن نعمل كانسل للزيروز عشان نسهل على نفسنا من الاول. اقول له تمام مفيش مشكله لو عاوز تعمل simplify علشان تعرف تطلع الانسر ايه بكل سهوله. تمام اوكي، وكده نكون خلصنا كمان الكويستشن دوت، وكده وزعنا الايه البروفيت عليهم هما الاثنين. The next one. A picture of a tree is drawn with a drawing scale. ده question بقى related to a drawing scale. طب نعمل ايه في drawing scale؟ كان بيبقى في عندنا drawing lengths and real lengths. اوكي، الريشيو اللي بيديها لنا دي بنزلها على طول under the ratio 1 to 100. If the real height of tree is 8 meter. طب دي 8 meter. Find its length in the picture. عشان نجيب اللينكس ده كله هنعمله نقول 8 by 1 divided 100. So the answer will be 0.08 meter. أو يطلع معانا 8 سنتيمتر لو عملنا له convert. طب أنا ليه حولتها؟ عشان كان ممكن يطلب منك في الكويستشن أنت تعمل إيه؟ تعمل له convert into centimeter. A new question. A trader bought a TV set by 4,500 and sold it with profit 10%. Find the selling price. يبقى ادي البروفيت اصحابي، وفي معاها ايه وايه؟ cost price. برافو. والselling price. اوكي، يبقى هنا ال 4,500 bought cost price and the selling price مش عارفه، وعندنا البرسنتيج هنا 10%. ما ننساش ان في لاين للنمبرز ولاين للبرسنتيج. طب ومين كمان؟ قال لي هنا يا مستر هيكون في 100%. طيب البروفيت يكبر النمبر اللي يصغره؟ قال لا بنكبره، يبقى هنعمل النمبرز دولت ايه؟ بلس، فيطلع معايا هنا يا مستر 110. وبعدين قال لي وبعد كده هنبدأ نعمل الكروس مالتيبليكيشن عشان نجيب الايه؟ selling price. يعني نقول 4,500 by 110 divided by 100. طيب يطلع معانا يا مستر الانسر equals 4,950. Okay, the next one. خالد bought a flat for LE. يبقى خالد bought okay for LE 150,000. He sold it. يبقى في sold اللي هو selling price is at 5% loss. يبقى ادي اللوس يا مستر، وفي عندنا هنا الكوست برايس وفي السيلينج برايس. يبقى ادي ال 150,000. اللوس عندنا كام؟ قال لي 5% والكوست دايما 100%. ودلوقتي يا اصحابي بنسأل نفسنا هو اللوس دوت بيخسر؟ يبقى بيصغر النمبر بتاع السيلينج. يبقى دولت بدل ما كنت بعمل لهم بلس في البروفيت، المره دي هنعمل لهم ايه؟ ماينس. فتطلع معايا هنا 95 يا مستر بيرسنت. وبعدين نبدا نعمل الكروس مالتيبليكيشن. يعني هنقول ال 150,000 by 95 divided by 100%. يلا بينا نطلع الانسر. يطلع معانا كام يا مستر؟ يلا بينا نعمل له calculation. ممكن تعمله طبعا على الكالكوليتر وتطلع الانسر بتاعتك، تطلع معاك 142,500. يبقى السيلينج برايس عندنا 142,500. تمام حبايبي، وكده نكون عرفنا ان هو كده خسر في الفلات بتاعته 7,500. يبقى نركز كويس جدا في الكويستشن بتاعت البرسنتيج، ان انا عندي كوست برايس وبروفيت وسيلينج برايس، او كوست برايس ولوس وسيلينج برايس. Question number 17. 3 persons shared in business. The first paid 15,000. يبقى الفيرست، second, third. First paid 15,000
and the second debate 25,000 and the third debate 20,000. At the end of the year the net profit was 5,520. طيب ممكن اعمل الصم يا حبايبي، ممكن الاول اعمل كانسل الزيروز دولت عشان ما يتعبونيش وانا شغال، ما يبقاش النمبرز كبيره، يبقى انا شغال بس على ال 15 وال 25 وال 20. يجي واحد يقول لي يا مستر على فكره نقدر كمان اعمل لهم ديفايدد 5، اقول له اوكي، يبقى ادي 3 وادي ال 5 وادي ال 4. يبقى الريشيو اللي عندنا between the first and the second and the third هتكون 3 to 5 to 4. واتفقنا ان لو في بروفيت او في لوس هنا في الكويستشن بتاعت الريشيو ديت كانها زي الصم بالظبط، فنعمل لهم بلس كده يا مستر ونطلع الانسر عندنا، ونبدا نطلع الايه الفيرست لوحده وبعدين السكند وبعدين الايه الثيرد. يبقى الفيرست equal 3 by 5520 over 12، وبعدين نروح نجيب السكند تبقى عندنا 5 by 5520 برضو divided 12، وبعدين نروح نحسب الايه الثيرد ونعمل له 4 by 5520، ومن هنا نبدأ نطلع الانسر. يطلع الفيرست 1 1380، وبعدين نرجع تاني نقول ايه يا مستر، نبدأ نحسب السكند تطلع معانا equals 2300، وبعدين نروح نجيب الثيرد one with the same steps اللي هو بنقول 4 by 5520 divided by 12. اوكي، يبقى 5520 divided 12 والانسر معانا هيطلع equal 1840. يبقى انا اقدر اخد النمبرز وهي بيك نعمل كانسل الاول للزيروز ونبدا نكتب الريشيو عندنا الفيرست والسكند والثيرد، وما ننساش الصم عندنا نعمل لهم بلس ونكتب البروفيت اندر ات ونبدا نحسب كل واحده فيهم لوحدها. Question number 18. Find the cost price of goods sold for 21,275 with profit percentage 15%. هقول له خلاص تمام، يبقى انا معايا الكوست برايس وادي البروفيت وادي السيلينج برايس. الكوست برايس يا مستر sold for 21,275، اقول له طيب تمام. percentage of the profit it's 15%، ادي ال 15%، ودايما الكوست برايس عندنا بيكون كام 100%. طيب طالما بروفيت يبقى بيكبر النمبر، يبقى النمبرز دول ناخدهم نعمل لهم ايه قال بلس يا مستر تبقى 115. وعاوز تجيب الكوست اقول له تمام، ونروح نعمل الكروس مالتيبليكيشن نعمل 21275 باي 100 divided by 115، ونروح يا مستر نطلع الانسر عندنا على طول بسرعة by 100 divided by 115 يطلع معانا 18,500. اوكي يا اصحابي، يبقى كل الفكرة دلوقتي خدناها لغاية في الكوست برايس والسيلينج برايس. how can we do this table؟ ركز كويس في الكلمات بتكتبها فين عشان تطلع معاك الانسر مظبوط. Question number 19. من ضمن الافكار كمان احنا كده خدنا فكره البروفيت واللوس وخدنا فكره interest of the bank، كان فاضل معانا فكره كمان الديسكاونت. لما كنا بنتكلم عن الديسكاونت يا اصحابي كنا بنقول ان الديسكاونت دوت بيبقى فيه price before discount and you have price after discount and we will do the same table. وهنا ال before discount كان بتكون 100%. دينا bought a mobile for 1,800 with a discount 10%. Calculate the price before. عاوز يعرف ال before كانوا كام. اقول له طيب الديسكاونت يكبر النمبر ولا يصغره؟ يقول لا طبعا بيصغره، بيقلل الافتر بتاعه، يبقى دولت لازم نعمل لهم ماينس يطلع معايا النمبر بتاعهم 90%. اوكي
طب لو عايزين نجيب الرايس برايس اوف بي 4 بنعمل ايه يا شاطرين؟ ايوه بنعمل الكروس مالتيبليكيشن. يبقى هنقول كده ال 1800 باي 100 divided by 90. يبقى عملنا ايه؟ 1800 باي 100 divided by 90. يطلع الانسر عندنا equals 2000. طب يا مستر فين البرسنت اللي هنا وهنا؟ ما بكتبهمش لان هم كده كده خلاص هيحصل لهم كانسل مع بعض. خلاص كده تمام. طيب يبقى انا كده جبت الايه؟ ال 2000. افرض يا مستر طلب مني بقى طب هو خد قد ايه ديسكاونت؟ بنعمل النمبرز دول دايما ماينس. اوكي، فيبقى هو كده خد ديسكاونت كام؟ قال لي 200. يبقى هو ايه؟ مجرد ان انا جبت البيفور والافتر او الكوست والسيلينج اي حاجتين دول على الطرفين بعمل لهم ماينس، بجيب النمبر على طول فين؟ اللي في الميدل. اوكي يلا بينا الكويستشن اللي بعده. 3 persons participated in a commerce. The first paid 1500, the second paid 2000, the third paid 2500. يبقى ال first وال second and the third what the ratio between them. At the end of the year we have loss. This loss here it's like a sum. مونستر ممكن نعمل لهم sum كده وممكن اعمل cancel للزيروز عشان نسهل على نفسنا شويه الستبس، ونعمل 20 بلس 25 بلس 15 يطلعوا كام يا اصحابي؟ ايوه يطلعوا 60. and the loss at the end it's 1200. 1200. طيب نروح نجيب بقى مين كل واحد فيهم لوحده. الفيرست اللي هي ال 15 باي 1200 divided by 60، والسكند 20 باي 1200 divided by 60، ونروح كمان نجيب الايه؟ الثيرد. تطلع معانا يا مستر هنا equal 300 and the second one put 0 here, another 0, so like 400, and the last one equals 25 by 1200 divided by 60, so we'll take 500. Question number 21. A company for selling the electric sets, it shows TV set for LE 2100. If the percentage of the profit is 12%, find the buying price. على طول حبيبي لما كنا بنفكر في الكويستشن ده بنقول يبقى هذه البروفيت يا مستر، ومع البروفيت في قبلها cost price وفي بعدها الايه؟ selling price. طيب البروفيت عندنا فيه 12% بننزله السكند لاين، وفي كمان معانا ال 100%. تمام يا مستر. وبعدين يلا بينا نشوف بقى النمبرز. بيقول لي find the buying price، يبقى الباينج برايس مش موجود معانا، يبقى النمبر دوت تبع الايه؟ selling price. واتفقت مع اصحابي ان انا عشان اعرف اعمل باي وديفايد لازم يكون عندنا 2 نمبرز تحت بعض موجودين. فبقول له طب اول حاجه البروفيت بيكبر النمبر، يبقى دول لو عملت لهم بلس هيدوني هنا 112%. ولو احنا عاوزين نجيب الكوست بنعمل الكروس بتاعنا، يبقى هنقول in 100 by 2100 divided by 112. هيطلع معانا يا ولاد الانسر عندنا 1875. The next question. If the length of the Suez Canal on a map of drawing scale it's 1 to 1,100,000، يبقى عندنا يا ولاد بنعمل أول حاجة إيه؟ drawing length and real length. So it will be 1 and here it's 1,100,000 is 15 centimeter. The length on a map is 15 centimeter. وفعلا on the map دوت تبع drawing ايه؟ length. عاوزين نجيب الريل length in كيلومتر. فأول حاجة بنعمل ده by ده divided ال1. So it will be 15 by 1 and zeros divided by 1. يطلع معانا يا مستر الانسر equal 165 ومعانا ال 5 zeros.
بس بقول له خلي بالنا دوت ايه سنتيمتر، وعشان نخليه كيلومتر هنعمل له divided كام 100,000. So it will be 165 kilometer. Question number 23. Mona bought a TV set with discount 20%. So we write here discount. We have before and after. Before discount and after discount. وادي الرول بتاعتنا ايه. And the year before. So 20% it's down, and before discount it's here 100%. Mona bought a TV set with discount 20% from the declared price which was 2500. يبقى البرايس عندنا كان 2500. Find its price after discount. عاوزين نجيب النمبر after discount، وزي ما اتفقنا وقلنا ان discount بيعمل ماينس للنمبر لان هو بيصغرهم، فيديني after discount هيكون 80%. ولما نحب نجيب النمبر after discount we start to make the cross multiplication. So we will do 2500 by 80 divided by 100. So it will be 2000. يبقى كده يا حبايبي عملنا 2500 by 80 over 100. Question number 24. A photo was taken for an insect by enlargement ratio 100 to 1. So we have drawing lengths and the real lengths. The ratio it's 100 to 1. If the real length it's 0.8 centimeter. قال لي دوت الريل. Find the length in the picture. يا ترى اللينكس on the picture بكام يا مستر؟ قال لي خلاص سهلة خالص. We will do 0.8 by 100 divided by 1. So it will be 80 centimeter. Question number 25. A man did and left a piece of land for building. Its area is 17 kirats. He recommended for building an orphan house on area equals 5 kirat. يبقى الراجل لما مات وصى ان هو يتبرع ب 5 كيرات to the orphan house. يبقى هو وصى بكده. يبقى ال 17 كيرات اللي ما عندنا هنشيل منهم 5 كيرات للايه؟ للأورفن هاوس. يتبقى معانا يا مستر 12 كيرات، ودوت الريميندر اللي هيفضل معانا. اوكي طيب الريميندر اللي هيفضل معانا ده ماله بقى يا مستر؟ قال لي the remainder is distributed between his son، توزع ما بين his son and his daughter. يبقى اللي هياخدوه مين ومين؟ قال لي الson والدaughter in the ratio 2 to 1. يعني كل ما الصن هياخد 2 التوتر هتاخد كام؟ 1. Calculate the share of each of them from the land. يبقى اللاند اللي عندنا اتبقى معانا 12 كرات، يبقى دوت هيكون السم. نعمل بلس للنمبرز اللي معانا وادي ال 12 تحتيه اهو، ونروح نجيب الصن ونجيب الدوتر. الصن هتبقى 2 by 12 divided 3 يطلع معانا equals 8. طب ولو الدوتر اللي هنعمل لها 1 by 12 divided 3 تطلع معانا تاخد 4. يبقى الصن هياخد 8 والدوتر هتاخد كام يا مستر؟ 4. The next one. لو معانا يا حبايبي الباراليلوجرام A B C D find the measure angle دي. اتفقنا ان كل each two opposite angles are equal. Each two opposite angles are equal. Each two opposite angles are equal. طيب بالنسبة لميجر انجل ايه؟ مستر قال لنا the sum of two consecutive angle is 180. The sum of two consecutive angle is 180. يبقى احنا نعمل 180 minus 110 يطلع معانا الانسر equals 70.
Then the next, the length of AB تطلع معانا equals كام يا مستر؟ 4 سنتيمتر. طب the perimeter of the shape ABCD. عايزين نجيب ال perimeter of the outside shape, so we'll do 6 plus 4 plus 6 plus 4, so it will be 20 centimeter. The opposite figure shows a parallelogram in which measure angle B 110 and measure angle DAC equal 30. Find measure angle D. مستر قال لنا ان measure angle D ال opposite angles are equal، يبقى هي هتطلع 110. طب measure angle BAC فين يا مستر BAC؟ قلنا بنروح للميدل لتر، اللتر اللي في النص اللي هي ال A، ويقول لي BAC start from B and end at C, so this angle is called BAC. ولما نحب نجيب الانجل دي هنعمل ايه يا مستر؟ قال لي هنقول كده 180 minus 110 plus 30، عشان خاطر السم للتو انجلز اللي جنب بعض دول لازم يكونوا ب 180، فيطلع معانا الانسر ليها equals 40 degree. طب ده next one، يبقى لو الانجل دي بقت ب 40 عاوزين نجيب انجل ACD، يبقى نروح للميدل لتر اللي هي C، start from A and end at D. قال لي دي هتكون كام يا مستر؟ قال لي برضه هتكون 40 degree. ليه؟ عشان خاطر طبعا ده triangle والانجلز of triangle برضه ب 180، فهنقول 180 minus ال 110 plus 30. In the next, ABCD is parallelogram. Measure angle BCD equals 120 degree. CD3 and BC5 BM 3.5. خلي بالك ال BM 3.5 يعني اللاين اللي فوق ده كمان ب 3.5، يبقى كل اللاين بتاع ال B دي هيكون يا ولاد كام؟ 7 سنتيمتر. قال لي find measure angle BAD. طب فين ال BAD؟ قال لي ال A في النص، اوكي، ال A in the middle، start from B end at D، يبقى هو عاوز يجيب الانجل دي كلها بكام؟ وقلنا ال opposite angles are equal، opposite angles are equal، يبقى هتكون 120. طب the perimeter of triangle DAB، عاوز يجيب التراينجل دوت البريمتر بتاعه بكام؟ اقول له طيب احنا عندنا دوت ب 5 واللاين ده ب 3، يبقى هنعمل 5 بلس 3 بلس السايد الكبير ده كمان اللي هو البي دي اللي هي 3.5 بلس 3.5، so it will be 15 centimeter. Question number 29. The ratio between the measures of two consecutive angles in a parallelogram is 4 to 5. Find the measure of each of them. يبقى معانا two angles يا مستر A to B. الريشيو between them 4 to 5. وقال لي ان الريشيو between مين ومين؟ two consecutive angles. واحنا عارفين ان السم of two consecutive angles بيكون ب 180. يبقى زي ما بيعمل كل مرة هنعمل 4 by 180 divided 9 وبعدين 5 by 180 divided 9. So the first one will be 80 and the second one will be 100. Question number 30. Which is greater in volume? A cuboid whose dimensions 12, 10 and 8. يبقى first we will do 12 by 10 by 8 equals كام يا مستر؟ Yes, 960. This is the first. Or the volume of cube, its volume 10 by 10 by 10 equals 1000. يبقى which one is the greatest? Cube is the greatest in the volume. Next question. A building worker used 1,500 bricks to build a wall. Calculate the volume of the wall in meter cubic if the brick is in the shape of a cuboid of dimensions. So the first we will do 25 by 12 by 6. طب وبعدين يا مستر اللي بعد ما هنطلع الانسر دوت
هنروح نعمل له باي ايه؟ ال 1500. So this answer will be 1800 وبعدين هنعمل ال 1800 multiplied by 1500 عشان هو عاوز يجيب الايه؟ الوول كلها بكام؟ فتطلع معانا 18 0 0 0 0 0. بس طبعا ده يا مستر طالع معانا بالايه؟ بالسنتيمتر كيوبيك. طالما انت عاوزه بالمتر to change هنعمل divide 6 zeros so it will be 1.8 meter cubic. لان بالمتر والسنتي 100 والكيوبيك بيعمل تريبل للزيروز فيبقى 2 0 وكمان 2 0 يبقى عملنا divided كام يا مستر؟ 1 million. Question number 32. The volume of cuboid is 54. Its base is square. ولما يقول لي يا اصحابي ان البيز عندنا سكوير على طول اروح اعمل الماجيك تراينجل فوليوم سايد باي سايد باي هايت. فما يطلب مني الهايت اقول له equals الفوليوم divided by side by side. So the answer will be 6 centimeter. A box in the shape of cuboid with dimensions 36, 42, and 24. If it's filled with small cubes of edge length 6 centimeter, find the number of these cubes. ولما يقول لي يا مستر find the number of these cubes بقول له عشان نجيب النمبر we will make volume of big divided by volume of small. يبقى يلا بينا نروح نجيب الفوليوم of big اللي هو البوكس. We will do 36 by 42 by 24. It equals 36288. Then we get the volume of cube that side by side by side equals 216. After that, we will make this number volume of big divided by the volume of small equals 168 small cubes. يبقى لما يطلب مني find the number نجيب الفوليوم of big والفوليوم of small ونعمل لهم divide. The next, a metallic cube of edge length 12 centimeter. It needs to be converted into ingots in the shape of cuboid, each of them of dimensions 3 centimeter, 4 centimeter, 6 centimeter. Calculate the number. وعشان نجيب النمبر هنعمل ايه؟ We will get the volume of big divided by the volume of small. طب البيج عندنا اللي هو الكيوب يبقى ممكن نعمل 12 by 12 by 12 over the volume of small cuboid تكون 3 by 4 by 6. Then we start to get the answer. Equals 24 ingots. A container has 12 liters of oil. It's wanted to put it in small bottles. The capacity of each of them is 400. Calculate the number. والمستر قال لنا عشان نجيب النمبر نجيب الفوليوم اوف بيج والفوليوم اوف سمول. طب ونجيبهم ازاي يا مستر؟ قال لي ده سنتيمتر كيوبيك اصلا ده فوليوم. طب وال 12 لتر يا اصحابي قال نقدر نحولها ونخليها سنتيمتر كيوبيك ان احنا نعمل لها باي 1000. يبقى ساعتها هيكون معانا الفوليوم اوف بيج اللي هو 12000 divided by 400. The answer will be 30. A swimming pool in the shape of a cuboid whose internal dimensions are 40 meters 30 and 1.8. Find its capacity in liters. يبقى الفوليوم الأول الكاباسيتي هو الفوليوم. بنروح نعمل length by width by height. After we make it هنحول يا مستر المتر كيوبيك لإيه؟ للتر. فيطلع معايا الانسر هنا
2160 متر كيوبيك، وعشان نخليها باللتر نعمل لها by 1000. So it will be 2160 وكمان عليهم 3 zeros. 37. A cube-shaped vessel, its internal edge is 30 centimeter and it's filled with oil. Calculate the capacity. وعشان نجيب الكاباسيتي معناها نجيب الفوليوم، والفوليوم يعني 30 by 30 by 30. So it will be at 3 zeros يا مستر, and 3 by 3 by 3 equal 27 centimeter cubic. وعشان نجيب الكاباسيتي ديت بنجيبها اللتر، يبقى نعمل divided 1000 تطلع معانا 27 لتر. The next, if the price of 1 liter of oil is 9.5, لو اللتر الواحد ب 9.5 يبقى يا ترى ال 27 لتر هيكونوا بكام؟ فبقول له بروح عامل 27 by 9.5 يطلع معانا يا مستر البرايس ليها equals 256.5 LE. Question number 38. A cuboid tin with inner dimensions 2 decimeter, 3 decimeter, and 4 decimeter was full of honey. Calculate the price of honey given that the price of 1 liter is 20 pound. يبقى at the same هنجيب الفوليوم ان احنا هنعمل 2 by 3 by 4. So 2 by 3 6 by 4 equal 24 decimeter cubic. طب ما الديسيمتر كيوبيك يا مستر هي اللتر، فبيقول لي طب calculate the price of it. If the price of 1 liter 20 pounds, so we will do 24 by 20, then put 0, and the 24 by 2 equals 48. So it will be 480 LE. Question number 39. 10 liters of water were poured in a vessel in the shape of cuboid. Its base is square. طالما عندنا البيز سكوير قلنا بنعمل ايه؟ يبقى volume side by side by height. الفوليوم عندنا اللي هو 10 لتر، بس قلنا مش هنخليها لتر، نعمل لها change into centimeter cubic، يبقى هتكون 10,000 centimeter cubic. Find the height. وعشان نعرف نجيب الهايت يبقى هنعمل الفوليوم اللي هي 10,000 over 25 by 25. So the answer here لما نروح نعملها يا مستر ونطلع الانسر هنلاقي يطلع معانا الهايت 16 سنتيمتر. Question number 40. 1,400 centimeter cubic of water is poured into a vessel in the shape of cuboid with internal dimension 20, 35, and 45. Find the volume of water needed to be added for the vessel becomes filled with water completely. يبقى أول حاجة يا ولاد هنروح نعملها إن إحنا نجيب الفوليوم اللي هو 20 by 35 by 45. So when we do 25 by 35 by 45 it equals 31,500 centimeter cubic. طيب دي الفوليوم اوف ووتر، اوكي تمام. عندنا الكيوبويد اتملى بس ب 1400، في مشكله كده with internal dimension، يبقى هو فيزل كبير ممكن يشيل جواه لغايه 31,500، مفيش جواه الا 8,400 بس، فبيقول لي ممكن اضيف عليهم كام عشان نملى الفيزل ده كله، فاقول له خلاص يبقى احنا هناخد النمبر دوت ونعمل له minus 8,400. So it will be like that 23,100 centimeter cubic can be added to fill the vessel. In the next, the following table shows the marks of 100 students in 1 month in math. وانا عارف ما شاء الله كلكم شاطرين في التوبيك دوت. اول حاجه بيقول لي what is the number of students who record less than 40 mark.
وقلنا يا ولاد لما بيقول لك less than 40 تروح رايح على الماركس اللي اسمها 40، وقال لي less than يبقى بتجيب كل النمبرز اللي قبليها وتعمل لهم بلس. اوكي، فيطلع معانا 30 بلس 15. طيب ولما نروح نعمل الدروينج هيطلع ايه يا مستر في الدروينج؟ قلنا اول حاجه write down الماركس او السيتس اللي عندنا، وهنا فوق النمبر، وبننزل اول واحده عندنا 20 30 40 50، ممكن نزود كمان واحده اسمها 60. طيب وبنروح نبص على النمبرز 15 و30 و40 و15 اللي ممكن نمشي تيبل 10 او تيبل 5. ايه رأيكم؟ قال لي خلاص ممكن ناخد تيبل 10 20 30 40 50 60. اوكي it's enough. The first one from 20 to 15، يبقى نطلع من السنتر to 15. with 30 هنطلع من عندها لغاية number 30. The second from 40 goes up to 40. The next from 50 go up to 15. وأول ما نخلص البوينت ما ننساش نعمل curve with your hand. اوعى توصل بالرولر، خليه كده على شكل curve جميل. In the next, the following frequency table represents the daily wage in pounds for a sample format from 47 workers in a factory. Draw the frequency curve for this distribution. وعشان نعمل الكيرف بنروح على طول بنعمل drawing للتو lines، وهنا ممكن نكتب الويج all sets and here we can write the number. ونبدأ يا مستر نعمل البوينت. قبل ما نعمل البوينت هنعمل الايه؟ بنكتب السيتس الاول، ادي 10 20 30 40 50 60، وما يجراش حاجه نزود كمان 70. والنمبرز عندنا 3 6 10 15 8 5، ممكن نمشي مثلا ايه 2 4 6 8 10 12 14 16. وبعدين from 10 goes up to 3، يبقى عند السنتر هنطلع لغاية الايه 3. وبعدين from 20 goes up to 6. From 30 goes up to 10. And from 40 goes to 15. يلا نعملها عند ال 15. It's between 14 and 16. And the 50 goes up to 8 اهو. And the last one from 60، يلا بينا نروح لغاية ال 5، وال 5 between 4 and 6. خلصنا يا مستر، نروح نبدأ نعمل له drawing curve ينزل معانا بالشكل الجميل دوت. The next, how many workers whose daily wages are 40 pounds or more؟ ولما نحب نعملها نروح نبدأ من عند ال 40 or more، يبقى بناخد النمبرز اللي تحت الاوبوزيت لل 40 واللي اكبر منها ونبدأ نعمل لهم بلس. So it will be 28 workers. The next question, if you have a table like that 10 20 x 40 and 50، so this x اول حاجة هنعملها ان الاكس ديت تكون مكانها ايه 30. برافو عليكم. طيب لو حبينا نجيب الواي اللي تحت يا مستر بنجيبها ازاي؟ قلنا كل النمبرز اللي معانا هنا نعمل لهم بلس، والانسر اللي يطلع منهم اعمل لهم ماينس من ايه؟ من ال 40. فلو جينا كلنا عملنا 5 بلس 8 بلس 11 بلس 9 يطلعوا معانا 33، ونعمل لهم ماينس 40 فتطلع معانا الواي equals 7. يبقى خلاص عرفنا ان الاكس عندنا ب 30 وعرفنا الواي عندنا ب 7. بيقول لي find the set of the greatest frequency. مين اكبر ست يا مستر عندها greatest frequency؟ فبقول له the greatest one it's 30. This set is the greatest. الست ديت هي اللي عندها اكبر حاجه. Then find the number of persons who get LE 30 and more. فاللي جابوا 30 and more
هم 11 plus 9 plus 7. So it will be 27. فاضل معايا آخر حاجة إن أنا كمان أعمل لها إيه؟ represent. عشان أعمل لها represent بنكتب هنا يا مستر sets and up here its frequency. خلاص يا أصحاب أنا عرفت إن أنتوا خلاص فهمتوا الكويستشن، بقى الموضوع عليكم سهل جدا في الدروينج. وما ننساش إن إحنا لما نيجي نعمل الدروينج بنعمله من عند الإيه؟ السنتر. أوكي؟ عشان ده مهم جدا. يبقى التن لما اجي اطلع ما اطلعش من التن، اطلع من السنتر till 5، وبعدين from 20 goes to 8، وبعدين من ال 30 يلا بينا نطلع لغايه الايه؟ ال 11، وبعدين من ال 40 هنطلع لغايه ال 9 اللي هي between 8 and 10، وبعدين يا مستر from ال 50 يلا بينا نطلع لغايه 7 اللي هي ما بين ال 6 وال 8 ونعمل لهم ماتش. يبقى كده رسمنا الكيرف. وكده نكون اصحابي، معلش طولت عليكم شويه، بس كده يعتبر عملنا ريفيجن تقريبا لمعظم الكويستشن او كل الكويستشن ممكن تجي لنا افكار زيها في الاكزام. وبكده اكون خلصت معاكم بارت 3. لو ما شفتش بارت 1 وبارت 2 ارجع تاني وتدوس عليهم، فيهم كويستشنز مهمه جدا على التشوز والكومبليت اللي ممكن يجي لنا في الاكزام. وبكده ربنا يا رب يوفقكم في الامتحان، وان شاء الله ان شاء الله يكون كلنا نجيب الفول مارك. عاوزكم ان شاء الله تطمنوني بالكومنتس تحت ان الامتحان طلع عندكم ان شاء الله سهل وكويس، وتطمنوني ان شاء الله على درجاتكم. Thanks a lot for your good listening. See you ان شاء الله in the new video. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.